ومليح كي يطيح زعما المولود في رمضان العام الجاي؟ حاجة باينة bien sûr. تسمى انت تقول المحارق في رمضان. حاجة باينة كل شيء. وعلى بالك منا على عام ان شاء الله راح يطيح العيد الكبير ثاني يطيح في رمضان. حاجة باينة ان شاء الله. ميرسي.